بالنسبة لهاد الشركة لونتربريز سونترال بوغ اميليوري قالك سا سيتوياسيون دوا، يعني انها الا بغات تحسن من هاد حيت كنا في السؤال اللي قبل لقينا ديزيكيليبر فينانسي، بحال قلت عندهم واحد الاختلال باش انهم يقدروا يعتقوا ريوسهم يحسنوا من الوضعية. قالك واش اميليوري دي غوسورس ستابل ولا انهم ينقصوا من لي غوسورس ستابل ولا انهم من ريكوغير دي كونكور بونكار ولا ينقصوا من لي بوزوان دو فينانسمون. اصلا بالنسبه للدي هذه ما كايناش اصلا، ما يمكنش اصلا هما راه بحال فهمتي بحال قلتي بوزوان، هما محتاجين الفينانس، محتاجين الفينانسمون، راه عندهم نقص ديزيكيليبر الا شو داكشي كيخرج بالموان، هذه بعدا كتحيدها. وهذا بالنسبه لغيدوير لي غوسورس ستابل، لا راه بالعكس ما خصهمش ينقصوا من لي غوسورس ستابل، خاصهم يزيدوا من لي غوسورس ستابل. علاش؟ حيت هذه قاعده حنا عارفين لي غوسورس ستابل شنو هما. لي غوسورس ستابل هما هادو هما اللي كيكاليو الضربه على لاكتيف ايموبيليزي، هادو كيتسماو لي زامبلوا ستابل وهادو كيتسماو لي غوسورس ستابل. اصلا الا شفتو هنايا الكابيتال شحال عندنا 1358 وعندنا لي ديت ا لونغ تيرم يلاه 390، وشوفوا لاكتيف ايموبيليزي عندنا 2519. راه بالعكس راه الا رفعوا من لي غوسورس ستابل غيكون عندنا واحد ليكيليبر، حيت اصلا العلاقه باش حسبنا الاف ار شنو درنا، جمعنا هاد الجوج توتال فينال ونقصناهم من لاكتيف ايموبيليزي خرجت لنا ناقص 700، خرجت ناقص 771. يعني راه كون هاد التوتال هذا كبر من هذا ما كناش نلقاو هاد الموان. داكشي علاش عقلو ديما كنزيدو من لي غوسورس ستابل الا بغينا نخرجو من ديك ديزيكيليبري فينونسي. المهم الجواب راه باين، هيا اميليوري نحسنو من لي غوسورس ستابل ديالنا. بالنسبه للسؤال 6، قالك لو غوتريتمون ديال لي كار دو كونفيرسيون اكتيف سور اليمون سيركيلون. بالنسبه لي كار دو كونفيرسيون اكتيف بالنسبه للعنصر، بالنسبه المهم هنا قالك بالنسبه لي كار دو كونفيرسيون ديال سيركيلون سور اليمون سيركيلون. عقلوا شنو كنديروا. اول حاجه باش بلا نفكر بزاف بالنسبه للغوتريتمون ديالو، هو قالك اليميني كان اليمينيوه مناش، قالك كان اليميني قالك اليميناسيون دي كار دو كونفيرسيون نو كوفيرت. خصو يكتبها لك ولا يكتب لك اوكين بروفيزيون، وي بحال نو كوفيرت اون بروفيزيون دو لاكتيف اي كنحيدوه من، المهم يعني كنحيدوهم من لاكتيف ولكن تيكتبوا لنا نو كوفيرت با اون بروفيزيون. وفين كنحيدوهم تاني كنحيدوهم من لي كابيتال بروبر ولا ديت دو فينانسمون، يعني هنايا الدي هي اللي صحيحه. وهادشي باش تفهمو بزاف راه تدخل لجوجل كتب لي غوتريتمون و لي غو كلاسمون، راه غيطلعوا لك ديال لي كارت دو كونفيرسيون اكتيف كيفاش منين كنحيدوهم ومنين كنقصوهم ومنين كنقصوهم ومنين كنزيدوهم. المهم وبالنسبه للسؤال 8 قال لك واحد الجزء اون فراكسيون دي ديت فورنيسور، واحد الجزء كيتسالو لنا الفورنيسور حيت هو اللي كيكون كيتسنى. قال لك دون ان ديلي، حنا كنصيفطوا ليه واحد ديلي، قال لك سوبيريور ان، يعني غنخلصوه في اكثر من عام، حيت اصلا ديجا كنا درنا ليه غوتريتمون ديالو في البيلون فينونسي. الا بقيتو عاقلين لي زانفورماسيون كومبليمونتير شنو عطانا، قالوا لينا واحد لي ديت دو باسيف سيركيلون اللي هما نيت ديال الفورنيسور 150.
كيفاش درنا لهم الغو تريتمون ديالهم؟ حيدناهم من ديت اكور تيرم ياك، وفين زدناهم في ديت ا لونغ تيرم. حيدناهم من ديت اكور تيرم وزدناهم في ديت ا لونغ تيرم. يعني في المعطيات، يعني في البيلون فينونسي درنا ليهم غو كلاسمون، نقصناهم في ديت اكور تيرم وفين زدناهم في ديت ا لونغ تيرم. وملي غتقرا دي غتلقى هي لي صحيحه. قالك سيت فراكسيون دوا اتر reclassé à niveau des dettes plus d'un an. يعني كنغوكلاسيوهم في ديت ا لونغ تيرم، حيت هادو هما اللي كيكون داكشي بلو دان نو، حيت حيدناهم من ديت اكور تيرم، من لي ديت اكور تيرم اللي كيكونوا قل من عام، موان دان نو. حيت ديك 150 حيدناه من هنايا وزدناه هنايا. راه هادي هي المعنى ديال هاد الجمله ديال بلو دان نو، يعني ديت ا لونغ تيرم. كنديرو لهم غوكلاسمون. بقى سؤال الاخر هو السؤال 10. قالك السؤال 10 لو تريتمون ديال هاد الكريدي باي في البيلون فينونسي كيفاش كنديروا ليه؟ اصلا في الطابلو الكريدي باي كنا حسبناها. هو الكريدي باي هو 240. شنو الطريقه كيفاش كنحسبوه؟ الا شفتو فين كنزيدو في لاكتيف ايموبيليزي وكنزيدوه في ديت ا لونغ تيرم. كنزيدوه في لاكتيف ايموبيليزي وكنزيدوه في ديت دو فينونسمون اللي هما فيما تسمع ديت دو فينونسمون راه هما لي ديت ا لونغ تيرم، وفيما تسمع ديت دو باسيف سيركيلون راه هما ديت ا كور تيرم. باش ما تدوخش. المهم كنزيدوهم في لاكتيف ايموبيليزي وكنزيدوهم في ديت دو فينونسمون اللي هما ديت ا لونغ تيرم. يعني شنو كنزيدو الفي ان ا. راه هادي في ان ا اللي حطينا هنايا وهنايا. لا قريتو بي راه هي صحيحه. قالك انتيغري كنانتيغريوهم فاش ايموبيليزاسيون افيك في ان ا، فاش في لاكتيف ايموبيليزي ها هي كتب لك ا اي، وفين كنزيدوهم في لي ديت دو فينونسمون. هادي هي اللي صحيحه. بالنسبه لهادي لا، هادي غلط. قالك هنا في كنزيدو لا فالور دوريجين، الثمن باش شرينا. لا، حنا زدنا الثمن باش شرينا. شوفوا الثمن بشحال شرينا في المعطيات 400. لا فالور دوريجين. دونك حنايا مدرناش لا فالور دوريجين، راه حطينا الفي ان ا. والفي ان ا راه شفنا كيفاش حسبناها. شدينا 400 قسمناها على 5 سنين وضربناها على 24 شهر اللي ضرب عندهم وقسمناه على 12 عطاتنا 160. وشدينا هاد 140 نقصنا من ديك 160 وعطاتنا 240. هادي هي الفي ان ا. الا دخلتو لجوجل شنو غتلقاو هاد الطابلو ديال لي غو تريتمون وديال لي غو كلاسمون. ها هو لاكتيف فيكتيف كيفاش كنديروا لي غو تريتمون ديالو. المهم هادو كاملين يعني غتلقى فيهم غتلقى الناقص والزائد. يعني كتشد داك المونطو كتنقصو هنايا تزيدو هنايا. المهم حيت هادشي كامل في الطابلو هادو. ولكن البروف راه ما كيصعبش معاكم، يعني كيعطيكم دي غو تريتمون اللي ساهلين.